اليوم اختاريت لكم موضوع الآية الكريمة. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. شوف هنا وقفة تأمل. شوف المال الله سبحانه وتعالى وصفه في هذه الآية بأنه زينة الحياة الدنيا، أي أنه زينة أولا وليس عمادا، يعني مو أساس، ولهذه الحياة الدنيا ثانيا وليس للحياة الباقية. يعني لو أنه أنت أكبر تاجر من تجار العالم، يوم الآخرة ما تفيدك هاي الأموال. هذا المال الله سبحانه وتعالى يوصفه بعدة أوصاف. إيش وقت إذا تركته لله عز وجل. الموصوف هنا الموصولة في قوله تعالى الباقيات. أما الأوصاف فهي إذا تجعل الأموال لله سبحانه وتعالى. أولا باقيات، ثانيا صالحات، ثالثا خير، رابعا عند ربك، خامسا ثوابا، سادسا خير يعني تأكيد، سابعا أملا. شوف هاي قصة أحد أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حضرة الوفاة شاف نفسه أنه بعد هو مودع سالفة يقول. وصى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان عنده فض غرفة بها تمر، جامع بها تمر من أمواله. قال له أنا إذا متت يا رسول الله أنت هاي الغرفة مال التمر وزعها على الفقراء على مود أنا أحصل بها ثواب. والتمر بذاك الوقت كان يعني يعتبر مو أي واحد يتمكن أنه يأكل تمر أو يشتري تمر. فالنبي بعد هذا مات الله يرحمه، فأجى النبي صلى الله عليه وآله وسلم نفذ الوصية وزع كذا زين. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال له مش بقى من هاي الغرفة؟ قالوا له بقت حشفة زين، حشفة رديئة. فالنبي ايش قال؟ الحكمة هنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم ايش قال؟ قال لو أنه أنفقها في حياته لكان خيرا من كل هذا الذي أنفقه بعد مماته. يعني الإنسان الأفضل إليه والأحسن إليه أنه شنو؟ ما دام هو على قيد الحياة أنه الله سبحانه وتعالى مكن علم، مكن أموال، مكن حكمة، مكن مساعدة الفقراء المستضعفين. فلا يبخل، حاول أنه أفضل مشروع عالمي، أفضل مشروع عالمي هو أنه تخدم أخوك الإنسان. يعني مهما لا تنظر إلى أنه ينتمي إلى مذهبي وما ينتمي، لا، أنت دور إنسان، دور إنسان. ولا تنسونا بالدعاء. جزاكم الله خير.